كيف حالك؟ أحسن اليوم؟ يعني ذيك مرة سمعناك وحكيت إنه كان حادث، وبعدك مصر على إنه اللي صار حادث؟ بس أنت اللي صار معك زي ما أنت حكيت ذيك مرة إنه حادث، لا؟ طب إيش حابب تحكي؟ بعد ما نشوف خالص هيك بالموضوع بديش أحكي شيء. قلت لك ما شو.